ورحمة الله وبركاته. دعواني رئيس أركان الإسلامي كن أركان الإسلامي مجمري ركني إكوئي ونيتو كدين الإسلامي إكوئي شهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. يمكن جمرنا ميو موضوع محاضرتنا بيان الركن الأول من أركان الإسلام ألا وهو الشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ونذكر حول محور ثلاثة درجان توانامي لا إله إلا الله مجمران فضلي درجة مهاجور توانام لأنك درجان لا إله إلا الله معنى مهاجور معنى سدجين بايدا قلتا وإبيتشيها إسويت لأنامي سكي درجان لا إله إلا الله يو على سبيتشة أو أهندو دقلالنا ولو ويشو حسنو رتشيو وعلماء طبعا شروط لا إله إلا الله تانين جمرنا على حول ثلاثة محاور. المحور الأول فضل شهادة أن لا إله إلا الله، والمحور الثاني معنى شهادة أن لا إله إلا الله، المحور الثالث شروط شهادة أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله هي كلمة الإخلاص وكلمة التقوى، وهي مفتاح دار السعادة مفتاح الجنة. لا إله إلا الله يو درجة ستوعين شول النبي كان يوتبا جنة كل فان يمايتان تقوى لاغت إسيتي يمايتان إخلاصي مغنو سبحانه وتعالى نامي إبادة إسيه بيتشئه ملن ناميه لا إله إلا الله نيت إسلام نتيج أبلي وإيمان إسلام نتي آزي والكين آغانو وني أرد لا إله إلا الله. لا إله إلا الله يتوهلتين إنغس حياتي سيانو هيتش سيكيشو من إسا أززا هلتين أززم كان توريشيش كمان ميكين هيقو منو آغانو جنتي أروتشي قلفوسي لا إله إلا الله تيو. لا إله إلا الله درجة مغنو سبحانه وتعالى قرآن ينكس لورا درجان تويوس كلمة الطيبة وملاقتيك ناجوس مغنو سبحانه وتعالى مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. لا إله إلا الله مثالت مغنو مسلسل لاني حقوچو غاتنو طابوسيت الشكن ولوال اغويت ارنيا غوريتو حقوچوت حموس على والكين البالئي حقوچو غاتنو مغنو سبحانه وتعالى. لا اله الا الله درجه انكيسنو حموس البالي لالچس موغتي هغو كرمو يوبئي اتاي حقوچو تغانو مغنو سبحانه وتعالى. نبي عليه الصلاه والسلام لا اله الا الله درجه قال لسينا النبي عليه الصلاة والسلام من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. كان دنيا عليك مترشا ملت لمن آخرا والكين مرن مترشي سلاغت لا إله إلا الله إكو إمنو جنتي آغانو يؤهنان آغو إما نبي عليه الصلاة والسلام. لا إله إلا الله جهنمي تؤمي الساقا من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه قلبي تسكيشكن لا إله إلا الله تلشكن يأمنشو دخل الجنة من النبي صلى الله عليه وسلم. جنتي أقوى ما أغنو يؤهنان تهو من يعني جهنمي غيرت سيالين حرامه من النبي عليه الصلاة والسلام. لا إله إلا الله تككلين يكن استزازين أورمني ألين جهنمي غيرت مغنو حرامي أيام النبي صلى الله عليه وسلم. إذن لا إله إلا الله فضل
كان كهينكن طوائن شولين هبا مغانو سبحانه وتعالى قاقوس مسكر وإكوية نبي عليه الصلاة والسلام فيما اتفق عليه الشيخان عن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق وأن النار حق أدخله الله الجنة من أي أبواب الجنة 8 شاء. نبي عليه الصلاة والسلام من قال يمن أشهد أن لا إله إلا الله أشهد مسكرام الله إله أجميس قبانو إله يوبا إيجا مسكرام مجيجتين هفي تشميس إسي سؤمان سجديها إسي سؤمان صدقت أسيها إسي سؤمان قرتيها واجيهسي هيلاتيهسي إسي قائن واجينو يوبا إيو إسي قائن هيلاتينو يوبا إيو إسي بكائن إيتينو يوبا إيو إسي هين مجين جتين هفي تشمين نسيهو يوبا إلا الله مت مغني بيلو يكن مسكر رومان وحده لا شريك له اسم مت اسكنين نورون شريك يوسف اي مسكر رومان وأن محمدا عبده ورسوله محمد مغني سقمان شاسي روسي شاسي يكن مسكر رومان وأن عيسى عبد الله ورسوله نبي الله عيسى مغني روسي شهاني سقمان شهاني متمت من ينو عينتين مغني بيتو يهونان ويمغنو يهونان ويساسو هانسسيش متى ينو هالتين إهونان مغانيها روسي چهاسي سوكمان چهاسي مغان ولو نبي ياكت مرچ سوكوغان بنو إسرائيليها مرچ كين نبي الله إسا سوكوسا سوكمان چهان مريم بيچو درشكين إهيون لاغانتس مريم غدبان عني بيلو دقسيشو سيهان يكين مسكر رومان جنتو هانكيان جهنم هانكي مسكر رومانو جنتي حشو الرون مغانو مرچو الرون آگي سنو سيما نبي عليه الصلاة والسلام كوني للي سننه لا إله إلا الله درجة كين كهاغوريتات مغانو سبحانه وتعالى تقولها النقلسان وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون من نهائهم جنها يمتنة مسكرتكين إسابتشت أغانتو تبيلو ولرچيها كالكم با يئهو لا إله إلا الله فضلي قلس أنا إن كان إسانو هانيا نبي الله موسى مغانو سبحانه وتعالى نبي صلى الله عليه وسلم طائم مهنين سأل موسى ربه رب إني أسألك مغانو سبحانه وتعالى كسات أمانك شيئا أذكرك به وأدعوك كساك آغانك وچقانك متو حساوة إسارو سيسوئتا تأمانك يني النبي الله موسى مغانو سبحانه وتعالى تأمين إكاوكتي مغانو سبحانه وتعالى يا موسى قل لا إله إلا الله لا إله إلا الله يي إساك آغانت إيهو دعاء تانت إلاغت إسيتي يكين مغانو يس كوكت نبي الله موسى عليه السلام يا ربي كل عبادك يقولون هذا قم روسنكو كيانو هنكوني إساق الله إكوريشو أدى إكوريشو مولمانو يوه بأيا أمبيتش يامريشو روسيسي يتأمين كيهو ين نبي الله موسى مغانو سبحانه وتعالى فانكشين تأمين موقتي مغانو سبحانه وتعالى نبي الله موسى يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن والأراضين السبع وعامرهن غيري وضعت في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم لما لسمو أفوريتشينين لما لأولت أفوريتشينين ميزاني ما تؤدي سانا أفولتو إكانيت لا إله إلا الله ما تؤدي سانا أفوشين ما إكانيت مالت بهن لا إله إلا الله لما لسما أفوريتشينين لما لأولت أفوريتشينين غيري مغانو سبحانه وتعالى أم بيتشفقان
إيش ولو إكورشو هرس شمعين ميزاني ما تؤدين ورين ما إكانت لا إله إلا الله ما تؤدين ورين ما إكانت إسي مزن تائكي كان ورنتا إسي كيل تائكي كن مغنو سبحانه وتعالى نبي الله موسى كل سا إذن لا إله إلا الله يو بطعم لور درجة يوسيها إهو مغنو سبحانه وتعالى كان لتين إنك لسنن ابن القيم رحمة الله تعالى عليه لا إله إلا الله درجته طبعا من هي كلمة قامت من أجلها السماوات والأرض لملو سمو لملو أولت أورتوئه إسيها ين إكو إتلاقا وخلقت لأجلها جميع المخلوقات إسيها ين قم كالإك لك إما يعني وقال سبحانه وتعالى يقن وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وبها أرسل الله تعالى رسله إسات مارسيهات مغانو مسوك أمان نسوكو قرآن إنكس مغانو ينوغن ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت هذا معنى لا إله إلا الله مسوك أمان نتا مني هسا سنكومي سوينوچسا لور وان نبؤلسي أن يعبدوا الله متو مغانو تأغمي واجتنبوا الطاغوت مغانيش ولو تأغمي نورچيچ كيريي يتن تمارسيتوتات قما سوكمان نسونكوميو يكن مغانو يغن ابن القيم رحمة الله تعالى عليه وخلقت لأجلها جميع المخلوقات وبها أرسل الله تعالى رسله وأنزل كتبه كتابة توراتي إنجيلي زبوري فرقاني قرآني دريشوه إسبين سيات بغانو سبحانه وتعالى لا إله إلا الله منيها تمارسياتي وشرع شرائعه مغان أفو الشيء هقاكت هورنت أفو الشيء لا إله إلا الله هقا أفو الشيء أكبروه السمتوس تغمويا إس أفو الشيء هقا دجيكين قلبي سيغا هاموه إسو أقر وي نفسيچس وي شيطاني تغمويا إكا وقت هقاكت أفو لتوئميهات لا إله إلا الله تيو مغانو متو تغميهات